السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لكل الزملاء، تحية لكامل الشعب الجزائري. فيديو قصير كالعادة، راح نحكي على هشام بوقفة. الفيديو retard شوي، mais ما قدرتش نخليها في قلبي، لازم نهضر. انت جاك انسان زوالي الحصة تاعك، عنده مشكل مع السيد، انت كان من المفروض عليك انك تجمع بيناتكم وفقط. الكلام اللي خارج الحدود تاع الحصة normalement ممنوع. السيد انشعته، احرجته، الله غالب، هو انسان عاقل ما قدرش يرد عليك. انت كي حكيت له على تقاشر، واش دخلك؟ انا لو كان جيت في بلاصتو قلت لي على التقاشر، اول حاجة نقول لك واش دخلك، ونقول لك بالكلام السوقي ونبزق عليك ونخرج. هذا اذا ما تلحتش ليك، هذه الاولى. ال deuxième، هو يحكي مع المرأة وانت تطل عليه في الجيب تاعو، عندك بريك كمان، وش دخلك في البرايك؟ انا فهمتك يا هشام، انت وش دخلك؟ علاش تحوس؟ فهمت؟ النقطة الأولى. النقطة الثانية، الشعب الجزائري شعب حر، وعمره الشعب الجزائري يجتمع على باطل. أنت الآن سقطت هشام، أنت الآن سقطت سقوط حر. الشعب الجزائري كرهك، ومن المستحيل تعاود تقلب المكانة تاعك. كنا صح نحبوك ونحترموك ونتبعوك، mais انت درك خلاص انتهيت. ما كان له بعدها تروح دير فيديو وتمد المبررات تاوعك، انسى، ما عندك حتى مبررات. انا des fois كي نشوفك انت نقول هذا صحفي كبير، هذا ال geste اللي دارها هنا عنده هدف منها. هي كاينه زوج طرق: يا انت غبي واحمق وحقار، والله عندك نظره خلاف، هذه ما يديرهاش حتى واحد، هذه في الطريق وما يديرها حتى واحد. عرفتها كيما هذه، احرجته، اقسم بالله غير احرجته وكرهناك. انا نقول لك هشام بوقفة، انت انتهيت. ما كان لها تروح دير فيديو وتحاول تبرر لنا على soi-disant ما كانش قصدك، والله عفسه هكذا يدور في راسك. المهم هذاك ال jeune نقول له بارك الله فيك، بارك الله فيك، راك انت بينت لنا نوايا هاد الاشخاص، وربي يعوضك ما خير. وتحياتي من دائرة بقاعة ولاية سطيف. بسلامة.